اللهم بك الدين. أختي انزلي حالك حبيبي، انزلي حالك. بيان؟ ها تعمل معه؟ صعبة بتموت. بسمع فارس هيموت هيموت والله. تسلم يا ربي. نفسي انزل من فوق وانا معاي سلاح اكون انت البطة السوداء. روح عنده ده. بلا انا بقول لك مو شوفي وين قاعد. لا تروحين يا مخ منه. الا خليني اذبح لو حبتين. تمثيل والله. بيان والله بيان والله بيان بيان فنشيش وفي هنا فنشيش. كفين بيان فنشيش بيان. فنشيش رقم 13 رقم 13 ده جيبه انا ده جيبه. Please recall me. بتموت. تخاف تنزل يعني تفوت عليك؟ I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. يلعن. غيري هذا. Thanks. ورب الكعبة. رب الكعبة إني. إيه عندنا جت طبطنا مسيك مثل العافية. قهرني سامج يعني. والله اني احس اني يفهم علينا ورب الكعبة. انت تحسين نفس ما انا احس ولا الاحساس بس عندي انا؟ لا حتى لا احس. وينك حبيبي؟ أنا بديت هنا. شو اسمه؟ خير. هاي سلامات. رقم 3 وجع. تخيلي جنبه طحت تحت رجولي وأنا قدر ألوت. غريب. ما ادري هو جد كذا يعاند ونعم. طيب يعاند بس معايا ولا هو عشان فاهم علي كذا بتجنني ولا شو السالفه بالضبط؟ رقم 3 ارجعي لا تجي. انا روح اخذ بي دي بي. تبين؟ تعالي شوفي هنا. شوفي
في هنا. I got supplies. تعال أعطيك سكوب ثلاثة. معايا. سكوب أربعة، مو ثلاثة. أربعة. طب. تضبه ولا؟ تعبت مخ. تعالي. ما أخذه، تعالي ما أخذه. وزعت ما أخذ. امسك يا سكوب أربعة. لا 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 انت اساعدك ولا ما اساعدك؟ ها؟ طلع لي دعتك فيك. Don't give up. مات. أنا استدعيك من وين؟ أصبر خلنا نذبحه. شوفي هنا هذاك فوق. Mark the location. وين؟ والله أنا ما أشوف. جوي سرقة الكلة. Awesome. سرقة الكلة يا مريان. Awesome. Awesome. Please recall me. Bant, Kiriri. Double on the couch. يا ثلاثة النوم هذا وين الجير؟ أبغى أشوف. I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. ساعتي؟ لا هو تولع علينا فينا احنا بالأول والله. هو وين راح؟ والله يا ظنيت انه هرب عشان يساعد صاحبه. لا والله ما هرب. فوقك بيان راح مع الجبل الثاني، مو الجبل اللي عندك، الجبل اللي عند البيت اللي انا فيه. ايوه الجبل اللي ورا، الجبل اللي ورا البيت ذا يا بنتي. ايوه والله كان جالس ولد زي والله. انت تخيلي كان قاعد قدامي ما انتبهت لي قدامي. خذي لو تيني والله معاي لود زي اللود. رقم ثلاثة نمبر 3. باكستاني كلهم باكستاني كلهم. انت كفو لو ما اخذت صاحبك الجد. ما بكفو قلت لك.